Bonjour à tous قناة ألفا تي بي فرونسي ترحب بكم من جديد. طبعا في إطار تتمة شرح أسئلة وكذلك الإجابة عن هذه الأسئلة هذه. اليوم غادي نشوفوا الصفحة لي كيسيون ديال لاباج 9 يعني لا بارتي الأولى. توجور لو ليفر باركور ني troisième année du cycle secondaire collégial يعني الكاتريام اني. طبعا لي كيسيون اللي عندنا هنايا عندنا كيسيون 5 وصلنا لكيسيون رقم 5 كوشي لا بون ريبونس يعني اختر الجواب الصحيح دون لو تابلو سيفون في هذا لو تابلو هذا. دونك عندنا هنا لي اينونسي الوغ لي اينونسي سيتادير يعني كلام يعني سيتادير سيتوياسيون سيتادير ديسكور يعني هضره. عندنا هنايا جوجمون فافورابل يعني حكم ايجابي او وهنا عندنا جوجمون ديفافورابل يعني حكم سلبي او راي سلبي. دونك غادي نشوفوا هاد جوج الجملتين او هاد جوج ديال لي alors énoncés وغادي نقولوا واش جوجمون فافورابل ولا جوجمون défavorable. Donc on va mettre des croix bien sûr. Donc c'est un peu trop coloré. Je n'ai pas envie d'avoir une veste de clown. طبعا هاد الجمله دي كتعني يعني هاد لا فيست هادي. طبعا هاد الجمله هادي ماخوذه من النص ديال لو تايور فو. C'est un peu trop coloré يعني شويه ملونه بزاف. Je n'ai pas envie d'avoir une veste de clown. أنا لا أريد أو لا أحب يعني أنني نلبس أو تكون عندي une veste de clown ديال بهلواني. طبعا هاد الجملة هادي يعني تقالت باش نعبروا على يعني هذيك لا فيست واش هي زوينة واش ماشي زوينة أو شي حاجة بحال هكا. الجملة الثانية votre veste est superbe يعني هذيك لا فيست ديالك est superbe يعني رائعة. سؤال 6 classez dans le tableau ci-dessous les verbes soulignés dans les phrases suivantes. طبعا عندنا هنايا ان تابلو عندنا لي فيرب عندنا لي مود وعندنا هنا يعني انفينيتيف ديال كل فيرب وعندنا هنا الجروب يعني اللي كينتمي ليها. عندنا الجمله الاولى جو فودري اون فيست. جمله ب جو في pouvoir vous faire une belle veste. عندنا سي revenez la semaine dernière. D je veux que ma veste soit jolie. دونك هادو دي فراز عندنا هنا دي فيرب سون سوليني يعني مسطرين عليهم غادي نحطو هنايا لي فيرب وغادي نكتبو لي مود ديالهم ونشوفو الانفينيتيف ديالهم وكذلك الجروب ديالهم. دونك اون باس ميتنون لي ريبونس ديال طبعا توجور لا باج 9 لا بارتي اولى يعني لا بارتي 1. دونك كوشي لا بون ريبونس دون لو تابلو سويفون. دونك بالنسبه للجمله الاولى سي ان جوجمون ديفافورابل لانه قال له يعني ملونه بزاف دونك وانا ما بغيتش نلبس فيستا او كيف تنقولوا اون فيست ديال الكلون ديال البهلواني. دونك عطاه حكم او راي سلبي او غير لائق. بالنسبه لفوتر فيست اي سوبرب يعني هذا حكم ايجابي دونك فافورابل سي بوزيتيف و ديفافورابل سي نيجاتيف. دونك هنا سي لا بون ريبونس. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 6 دونك عندنا هنايا لي فيرب اللي هما فودري pouvoir, revenez et soit. Donc, on a les modes. طبعا هنا voudrait, c'est le mode conditionnel. Pouvoir, c'est l'infinitif, mode infinitif. Ou revenez, c'est mode indicatif. Ou soit, c'est le mode subjonctif. Donc, on a l'infinitif ديال هاد les verbes هادو. Donc, voudrait, c'est vouloir. Alors, vouloir, هي إرادة. هنا pouvoir, toujours, c'est pouvoir. يعني الاستطاعة والإمكانية. Revenir, c'est الرجوع أو العودة. Être, c'est الكينونة وما إلى ذلك. دونك الجروب ديال هاد لي فيرب كلهم ثلاثة علاش كينتميو إلى جروب طبعا كينتميو إلى تخوازيام جروب. طبعا هنا كتذكير أن الجروب البروميي جروب في اللغة الفرنسية ديال الأفعال كيسالي ب ار باستثناء طبعا لو فيرب الي اللي كيسالي كذلك ب ار مي كينتمي لتخوازيام جروب. الوغ دوزيام جروب كيساليو لي فيرب اللي كيساليو اي ار مي طبعا اي ار افيك اون كونديسيون بشرط هو ان فنو كنقولوا مثلا اي اس اس او ان اس طبعا كنستعملوا فيهم دوك اس. مثلا هنا لو فيرب ريفونير يعني شي واحد غيقول لي لا الفيرب ريفونير كيسالي باي ار دونك علاش درنا هنا ترويزيام جروب كان خصنا نديرو دوزيام جروب. الوغ revenir ملي غادي نصرفوه في لو بريزون فنو كنقولوا nous revenons دونك ما كنسمعوش يعني اس دونك سي troisième groupe. وهنا لو troisième groupe هو جميع الافعال من غير قلنا الافعال اللي كيساليو ب ار والافعال اللي كيساليو ب اي ار افيك ديك لا كونديسيون ديال فنو ان اي اس اس او ان اس كينتميو الى troisième groupe. وطبعا الي سي ان فيرب اللي كيسالي
بER mais كينتمي للتروازيام جروب دونك سي اكسبسيون. طبعا هنا اليوم نشوفوا كذلك طبعا لاباج توجور لاباج 9 يعني لا بارتي 2 عندنا هنايا اون لتر وعندنا هنايا دي كيستيون ونشوفوا لي ريبونس ديالهم كذلك. دونك ليزي لا لتر سويفونت. باري لو 5 ماي 2009 يعني باريس في 5 ماي 2009. شير مامان أمي العزيزة جو تومبراس تري فور أحييك أو أسلم عليك أو أقبلك بحرارة. tu me manques beaucoup. أنا اشتقت إليك كثيرا. j'ai hâte de te voir يعني أنا متحمس إلى رؤيتك. ici هنا je suis bien installé dans un petit appartement. أنا يعني أسكن في un appartement يعني بيت صغير proche de mon école يعني قريب من مدرستي. son loyer يعني الكراء ديالو est un peu cher يعني مرتفع الثمن قليلا. mais لكن il me fait gagner l'argent du transport. لكن يعني يساعدني على ربح يعني مال او نقود يعني النقل يعني ما عنديش فلوس ما كنخسرش الفلوس في التنقل. et beaucoup de temps وكيربحني كذلك يعني الوقت الكثير. علاش؟ لان هذا البيت هذا قريب من المدرسه. je vais venir au Maroc. سآتي الى المغرب pendant les vacances prochaines يعني اثناء يعني عطله الصيف القادمه او المقبله. dans 22 jours يعني من هذه اللحظه الى 22 jours. طبعا هذه اللحظه سي 5 ماي 2009. en attendant يعني في انتظار ذلك je t'embrasse très fort أسلم عليك بحرارة. passe mon bonjour chaleureux à mon père et à ma sœur. بلغي تحياتي وسلامي الحار إلى أبي وإلى أختي. تهامي طبعا تهامي سي يعني الابن اسم ديالو. سؤال واحد. complétez le tableau suivant à partir de la lettre. طبعا بارامتر سيتوياسيونيل طبعا البارامتر يعني امور كتعلق بهاد لا سيتوياسيون هادي. ملي كنقولوا ان سيتوياسيون يعني شكون اللي كتب لبن كتب شنو الموضوع وشنو استعمل ما الى ذلك. نشوفوا لي كيسيون. نشوفوا الخانه الثانيه. دونك لي انفورماسيون كوريسبوندونت يعني كوريسبوندونت المعلومات المناسبه لكل بارامتر. وهنا لا جوستيفيكاسيون طبعا من لو تكست اللي هو عباره عن اون لتر. كي ايكري طبعا شكون اللي كتب هذه الرسالة. أكي أتيل إكري إلى من يعني تكتبات. كون متى. أو إتيل يعني فين يعني أي مكان. دو كوا بارل-تيل يعني حول ماذا تتكلم هذه الرسالة. سؤال 2. à quoi renvoie ici dans la lettre. طبعا على ماذا تعود ici في هذه la lettre هذا. ثالثا à quelle date correspond le début des vacances يعني وقتاش غادي تبدا بداية ديال العطلة طبعا حسب النص. رابعا quelle est la formule d'appel utilisée dans cette lettre يعني شنو هي عبارة الترحيب اللي تستعملات في هذه لا لتر هذه. خامسا أو عفوا رابعا يعني رابعا كبيرة لأن هنا ثالثا هنا رابعا. parmi les mots de la liste suivante يعني من بين هذه الكلمة ديال هذه اللائحة التالية souligner سطر ce qui appartient على الكلمات التي تنتمي إلى thème يعني المضمون ديال l'environnement. هذه الكلمات هي هذه. دونك هنا 2 بوان جوج نقاط. écosystème, entourage, parenté, écotourisme, immédiat, flore, changement climatique, énergie propre, maison, écologie. Donc on passe les réponses ديال هاد les questions هادو. Alors donc هنا qui a écrit c'est تهامي. La justification donc écrire son nom يعني في بلاصه ديال حدا لا سيناتور لتحت اسفل الرساله. طبعا الناس اللي عندهم مشكل او ما فاهمينش او مازال عندهم شي لبس في الرساله يشوفوا فيديوهات ديالنا اللي كتكلم على لا لتر كومون ريديجي اون لتر بيرسونيل. à qui a-t-elle écrit يعني الى من كتب. طبعا à sa maman الى الام ديالو. لا جوستيفيكاسيون في النص شير مامون امي العزيزه. طبعا فاش استعملكم فورمول دابيل. quand متى donc le 5 mai 2009. وطبعا في التكست يعني لا جوستيفيكاسيون le 5 mai 2009 comme la date d'écriture ديال هذيك لا لتر. où est-il طبعا اين هو يعني فين كاين هو فين تيسكن المكان ديالو. à Paris طبعا Paris lieu d'écriture ديال لا لتر. de quoi parle-t-il يعني حول ماذا يتكلم يعني شنو الموضوع ديال هاد لا لتر هادي.
passer les vacances au Maroc، أنه يقضي العطلة فاش في المغرب، من خلال الجملة اللي قال لها je vais revenir au Maroc، سآتي أو سأعود إلى المغرب. طبعا الكيستيون 2 à quoi renvoie ici dans la lettre. طبعا ici هنا طبعا هو يتكلم وقال يعني في لا لتر هنا، طبعا هنا كيقصد بها شنو؟ دون لا لتر ici renvoie au lieu de résidence de Touhami، دونك سي باري، يعني كيقصد بها باري. ثالث سؤال 3 à quelle date correspond le début des vacances، يعني وقتاش غادا تبدا لي فاكونس. دونك après 22 jours، لان قال لها هو كتب الرساله في لو 5 ماي وقال لها après 22 jours يعني غادي تكون العطله. دونك 22 jours بلس يعني 5 ماي، ولا 5 ماي بلس 22 jours غادي يعطينا 27، دونك لو 27 ماي. سؤال 4 quelle est la formule d'appel utilisée dans cette lettre، يعني شنو هي عبارة الترحيب اللي استعملنا في هاد لا لتر هادي؟ سي تهامي باش يتوجه للأم ديالو. دونك لا formule d'appel utilisée dans cette lettre سي chère maman أمي العزيزة. سؤال 5 parmi les mots de la liste suivante soulignez ce qui appartient au thème de l'environnement. طبعا كنقولوا thème de l'environnement يعني مضمون l'environnement اللي هو البيئة. écosystème، ايكوسيستم يعني بالمعنى العلمي ديالها كتعني الحميله البيئيه او النظام البيئي، دونك هنا سي كتنتمي للبيئه. اونتوراج يعني الوسط كينتمي للبيئه. ايكوتوريزم يعني السياحه الايكولوجيه، يعني بغينا نقولوا السياحه البيئيه، طبعا كتنتمي للبيئه. فلور، طبعا فلور هو وسط، كنقولوا اما وسط طبعا فون هي الوسط الحيواني، وفلور هو وسط يعني نباتي كتنتمي للبيئة كذلك. شونجمون كليماتيك يعني تغير المناخ كينتمي للبيئة، عنده علاقة بالانفيرونمون. انرجي بروبر طاقات نظيفة عندها علاقة بالبيئة، طاقات نظيفة مثلا الطاقة الشمسية والطاقة الريحية، اللي طبعا المغرب في الأخير أو في هذه السنوات الأخيرة اعتمد عليها بشكل كتير، علاش تماشيا مع تطورات العصر أو الطلب على الطاقة، وكذلك يعني من أجل الحفاظ على المناخ. ايكولوجي يعني امور بيئيه. الو نتمنى هاد لا فيديو هذا يساعد التلاميذ ديال الثالثه اعدادي على فهم المضامين ديال الاسئله اولا، ثم كذلك الاستعانه بهذه الاجوبه اذا لزم الامر ذلك. قناه الفا تي بي فرونسي، وانا شخصيا كنشكركم على المتابعه ديال هاد لا فيديو هذا وجميع الفيديوهات ديال قناه الفا تي بي فرونسي. ميرسي، et à très bientôt في فيديو قادم ان شاء الله. au revoir.